الله تعالى وبركاته. خوتي وصلنا للدرس التاسع concernant le compte de produits et charges. Le CPC est un état de synthèse qui décrit en termes de produits et charges des composantes de résultat final de l'exercice comptable. Donc, شفنا في الفيديو السابق على أن le bilan تيوصف لنا la situation patrimoniale de l'entreprise, c'est-à-dire شنو كتملك l'entreprise و l'évolution تاع الممتلكات ديالها اللي هما le patrimoine تاع l'entreprise. Les immobilisations, le capital, le financement, les financements permanents, des deux financements fournisseurs-clients, c'est-à-dire les créances des clients et les dettes de fournisseurs, et, le compte bancaire, كاس هادشي كله كتملكو l'entreprise. ولكن CPC تيوصف لينا النتيجة النهائية نتاع النشاط التجاري د l'entreprise ولا النشاط ديال l'entreprise بصفة عامة. يعني في الاخر تيقول لينا CPC واش l'entreprise ناجحة في النشاط ديالها ولا ما نجحاتش في النشاط ديالها، يعني واش داكشي اللي دخلاتو كبر من داكشي اللي خرجاتو. Les comptes de gestion se présentent en 3 niveaux. Le CPC تيكونوا فيهم les comptes de gestion. أما le bilan اللي كنا شفناه قبل تيكونوا فيهم des comptes de situation اللي من la classe 1 حتى la classe 5. ولكن le compte de gestion عندنا la classe 6 و 7 و 8 هما اللي كنلقاوهم في le CPC. وهاد les comptes de gestion se présentent في ثلاثة نتاع المستويات. عندنا élément d'exploitation، عندنا élément financier وعندنا élément non courant. بالنسبة l'élément d'exploitation comprend les produits et les charges relatifs au cycle d'exploitation. Ce dernier comprend les opérations nécessaires à la réalisation de l'activité normale et habituelle de l'entreprise. يعني في هاد المستوى هذا تلقاو لي زوبيراسيون اللي كديرهم لونتربريز بصفه اعتياديه، يعني كل نهار مثلا اشا كل نهار كتشري كل نهار كتبيع. هادو هما لي زيليمون ديكسبلوطاسيون. بالنسبه للاليمون فينانسيي كومبرون لي برودوي اي لي شارج دو ناتور فينانسيير، يعني اي حاجه شفناها ماليه لي زانتيغي، شي حاجه اللي ماليه تنشوفوها في لا كلاس في الاليمون فينانسيي. وهاد ليليمون فينانسيي حتى هما داخلين في النشاط الاعتيادي ديال لونتربريز، في النشاط يعني العاديه، يعني l'activité normale تاع l'entreprise. ولكن في le troisième niveau concernant les éléments non courants, il s'agit des opérations qui ne relèvent pas de l'activité ordinaire de l'entreprise, يعني qui يكونوا des opérations qui sont exceptionnelles، يعني اللي ما داخليش في l'activité ordinaire نتاع l'entreprise، يعني شي حاجه اللي كتكون exceptionnelle. مثلا غنعطيكم واحد المثال بسيط. l'entreprise منين غادي تخلص الضريبه ولا تعطلات في الخلاص نتاع الضريبه، هنايا مني تتبغي تخلصها تزيد عليها دي بيناليتي دو روتار. هاد لي بيناليتي دو روتار ما داخليش مع لاكتيفيتي نورمال دو لونتربريز، باغ كونسيكون تندخلوهم في ليليمون نون كورون، يعني شي حاجه اللي ما كاش كتوقع على لونتربريز، شي حاجه اللي ماشي احتياديه بالنسبه لونتربريز، ماشي عاديه بالنسبه لونتربريز انها تخلص دي بيناليتي دو روتار. ولكن باش تخلص لو فورنيسور ديالها حيت اشترات من عنده دي مارشانديز، هذه شي حاجه اللي عاديه. قبل ما ندوزو لا بريزونطاسيون تاع لو سي بي سي غنشرحوا لا نوسيون دو شارج وغادي نشرحوا البرودوي. غنبداو بلي شارج. Les charges sont les sommes versées par l'entreprise en contrepartie des biens et services qu'elle obtient des tiers. شنو هما لي شارج؟ لي شارج هما لا سوم نتاع لارجون اللي كتخلصهم لونتربريز لو فورنيسور ديالها، ولكن هنايا كاينه كونتربارتي، يعني لو فورنيسور en contrepartie كيعطيها دي biens et des services. عندنا achat de marchandises ou paiement de loyer etc. عندنا مثلا les achats وكاين paiement de loyer. مثلا كانت كاريه في شي بنايه، هنايا غادي تخلص الكرا ديالها كل شهر، يعني شي حاجه اللي عاديه بالنسبه للونتربريز، شي حاجه اللي عاديه. الخلاص ديال الكرا عاديه، الخلاص الماء والضوء عاديه، كاينه اون كونتربارتي غتستافد من الماء وغتستافد من الضوء بحالنا، غتستافد من ديك البنايه اللي كاريها، يعني شي حاجه اللي عاديه داخله في لاكتيفيتي نورمال دو لونتربريز. تشوفوا لا كلاس 6 في لو بلان كونطابل عندكم بزاف نتاع لي كونط اللي داخلين في نوسيون دو شارج، تاخذوا فكره على لي شارج، شنو هما لي شارج نتاع لونتربريز. Les comptes de charge augmentent au débit et diminuent à crédit. هنايا الا كانت مثلا شي فالور
نتاع كونت دو شارج طلع هنايا ديك لا فالور لوغمونطاسيون ديال لا فالور تنديروها في الديبي ولا كانت هبطات لينا غنديروها في الكريدي. Le compte de charge est débité par le crédit d'un compte d'actif ou de passif selon le cas. هنايا باش غادي نحترموا لو principe de la partie double. هنا ملي عندنا une augmentation ديال valeur نتاع compte de charge غادي نديروها في الديبي ولكن في الكريدي غنديروا un compte actif ولا de passif يعني على حساب le cas. هنا les comptes de charge sont classés dans la classe 6. On a 3 rubriques, il y a charge d'exploitation, charge financière et charge non courante. Les charges d'exploitation correspondent aux coûts engagés ou calculés par l'entreprise pour exercer son activité normale et habituelle d'exploitation. شي حاجة اللي غديرها عادية. عندنا les achats, عندنا les impôts et taxes كتخلص الضرائب. les charges de personnel كتخلص les personnel ديال ولا شي حاجة اللي عادية كل شهر. كاينين بزاف لي شارج ديكسبلوطاسيون. شوفوا لو بلان كونطابل مكليش انا نشرح لكم كلشي. شوفوا لو بلان كونطابل وخذوا فكرة على هاد لي شارج ديكسبلوطاسيون. عندنا لي شارج فينانسيير هنايا اون جينيرال كنلقاو لي شارج دانتيغي. لي زانتيغي مثلا اون كان تاع لومبران يعني لونتربريز خدات قرض من البنكه كاع غتخلص لي زانتيغي. هذوك لي زانتيغي كندخلوهم في لي شارج دانتيغي اللي شي حاجه عاديه بالنسبه لونتربريز ماشي شي حاجه اللي اكسبسيونيل. لي شارج نون كورونت يعني هذوك الفلوس اللي غادي تخرج لونتربريز الا كانت شي حاجه غير عاديه شي حاجه اكسبسيونيل. مثلا هذاك المثال اللي عطيته لكم نتاع الضرائب يعني ملي غادي تعطل الخلاص ديال الضريبه غادي تخلص عليهم غتزيد عليهم البيناليتي دو روتار. هادو تيكونوا شي حاجه اللي ماشي اعتياديه بالنسبه للونتربريز. ماشي شي حاجه اللي كديرها كل شهر ولا هي كل شهر كتخلص الضريبه ديالها ولكن ما تخلصش كل شهر لي بيناليتي. يعني الى على حسب لو كا الا تعطلات في الخلاص ديالها غادي تخلص غتزيد لي بيناليتي. شي حاجه اللي ما كتكونش ديما شي حاجه اللي ماشي عاديه. دابا غندوزو للبرودوي. لو برودوي اي لا سوم reçue ou à recevoir par l'entreprise. يعني داكشي اللي كتدخلو لونتربريز ماشي بحال لي شارج هي كتخلص لونتربريز اللي كتخرج الفلوس ولكن برودوي كتدخل الفلوس كيدخلوا ليها كتربح الفلوس en contrepartie des biens et services fournis à ses clients. لا contrepartie هما لي biens et services ولكن غتصيفطهم لو كليون غتصيفط لي كليون ديالها لي biens et services ولو كليون غادي يخلصها. دونك عندنا لونطري د لارجون. هذاك لونطري د لارجون هذاك لارجون اللي دخلاتو لونتربريز كيتسمى ان برودوي. عندنا لي فونت دو مارشانديز عندنا لي انتيغي reçus. لي كونت augmentent au crédit et diminuent au débit. العكس لي شارج لي برودوي عندنا لا فالور نتاع ان كونت دو برودوي الا طلع كنكتبوه في الكريدي ولا هبط كنكتبوه في الديبي. Donc les comptes de produits sont classés dans la classe 7. Il y a les produits d'exploitation, produits financiers et produits non courants. بحال les charges. غير هنا عندنا البرودوي وعندنا la classe 7. Les produits d'exploitation عندنا l'élément essentiel اللي تلقاوه في البرودوي d'exploitation هما les ventes. Les ventes de marchandises, les ventes de biens et services, etc. مهم la somme des ventes chez l'entreprise كيعطينا واحد ولي تعطينا رقم المعاملات لو شيفر دافير. لو شيفر دافير هي لا سوم دي فونت اللي كديرهم لونتربريز. بالنسبه للبرودوي فينانسيي هما بحال لي شارج فينانسيير اللي شفنا لي زانتيغي هنايا كاينين لي زانتيغي reçus يعني هي كتدخل لي زانتيغي دونك كيتسموا دي برودوي فينانسيي. وكاين عندنا لي برودوي نون كورون شي حاجه اللي كتدخلها لونتربريز كي ريلاتيف ا اون اوبيراسيون اللي ماشي نورمال بالنسبه لونتربريز شي حاجه اللي نون كورونت. Donc les comptes de produits non courants sont destinés à enregistrer les produits ne se rapportant ni à l'exploitation normale ni à l'activité financière de l'entreprise et ayant par conséquent un caractère non récurrent. شي حاجه اللي ماشي ريبيتيتيف كتجي غير قليل ماشي يعني ديما كتدخل لونتربريز هذوك الفلوس. دونك هذا هو السي بي سي هكا تنبريزونطيوه. عندنا قلت لكم في الاول قلنا 3 niveaux. عندنا le niveau d'exploitation, le niveau financier et le niveau non courant.
بالنسبه لو نيفو ديكسبلوطاسيون اي لو نيفو فينانسيي هذا كيعطينا واحد ان ريزولطا اللي هو كورون. غنبدا لكم حاجه بحاجه. دونك عندنا لي برودوي ديكسبلوطاسيون في الاول وعندنا لي شارج ديكسبلوطاسيون. هادو في الاول كنكتبوهم كنبداو ديما بالبرودوي. برودوي ديكسبلوطاسيون الا نقصنا منهم لي شارج ديكسبلوطاسيون غتعطينا واحد الريزولطا سميتو ريزولطا ديكسبلوطاسيون. ريزولطا ديكسبلوطاسيون كيساوي لنا لي برودوي موان لي شارج اللي كاينين في النيفو ديكسبلوطاسيون. مني تنساليو من بروميي نيفو كندوزو للدوزيام نيفو اللي هو برودوي فينانسيي موان لي شارج فينانسيير. هذا عاود كيعطينا ريزولطا فينانسيي اللي هو هذا. ديما كنقصوا البرودوي موان لي شارج. ريزولطا كورون هنايا عافاك هنايا راه ماشي ناقص، هنا زائد تما ماشي ناقص. دونك الزائد هنا صلحتها لكم. ريزولطا كورون هو الريزولطا ديكسبلوطاسيون بلس الريزولطا فينانسيي. علاش حيت هاد لي دو زيليمون شي حاجه اللي عاديه كديرهم لونتربريز. ملي كنساليو من الريزولطا كورون تنجيو للتروازيام نيفو اللي هو برودوي نون كورون موان لي شارج نون كورونت تعطينا ريزولطا نون كورون. هذا الثالث عاود لو تروازيام نيفو. صافي سالينا البروميي نيفو سالينا الدوزيام نيفو جمعنا لي دو بروميي نيفو و حسبنا عاود التروازيام نيفو. الريزولطا اللي كيتجي من بعد هي ريزولطا افون امبو. ريزولطا افون امبو هو النتيجه اللي كتحصل عليها لونتربريز ولكن قبل ما نحسبوا الضريبه قبل ما ندخلوا ما نقصوا الضريبه. دونك ريزولطا افون امبو سهله هي ريزولطا كورون بلس الريزولطا نون كورون. يعني النتيجه اللي مرتبطه بلي زوبيراسيون اللي كديرهم لونتربريز بصفه عاديه كل نهار زائد الريزولطا الناتج نتاع لي زوبيراسيون اللي كديرهم لونتربريز اكسبسيونيل ما كديرهمش ديما غير قليل. هذا هو ريزولطا افون امبو تنجمعوهم بجوج. عندنا امبو سور لي ريزولطا الضريبه دونك هادو كتعطى سي اون دوني وفي الاخر كنحسبوا لو ريزولطا نيت اللي هو كيساوي لنا ريزولطا افون امبو ناقص لي زامبو. الريزولطا اللي حصلنا عليها قبيله تنقصوا منها الضريبه يعطينا الريزولطا نيت. هاد الريزولطا نيت الا كان موجب راه لونتربريز رابحه، الا كانت سالب راه لونتربريز ما رابحاش. الا كانت موجب سيتادير كو لي برودوي داكشي اللي دخلاتو كبر من داكشي اللي خرجاتو اللي هو لي شارج. وإلا كان ريزولطا نت سالب يعني خسرات لونتربريز هنا سيتادير كو لي شارج داكشي اللي خرجاتو كبر من داكشي اللي دخلاتو هنا تيكون ديفيسيتير. هنايا pour établir le CPC on utilise les rubriques de chiffres et les postes 3 chiffres. يعني كنخدمو غير les comptes غير l'intitulé اللي في البلان كونطابل اللي فيهم 2 chiffres les rubriques ou les postes اللي فيهم 3 chiffres. هذه هي لا بريزونطاسيون تاع السي بي سي. بالنسبه للسي بي سي والبيلون شي حاجه اللي عاديه كيعطيوكم دي كونط نتوما كتهزوهم وكتحطوهم يعني شي حاجه اللي ساهله قليل فين كاين الكالكول ما كاينش الكالكول بزاف. شي حاجه اللي ساهله الحاجه الوحيده اللي خصكم تعرفوا هادوك لي كونط اللي تيتعطاو لكم فين كاينين شمن كلاس نتوما خصكم تفهموا خصكم تخدموا شويه عقلكم. بغيت نقول لكم عاود هادوك الريزولطا ديكسبلوطاسيون ريزولطا فينانسيير ريزولطا نون كورون ريزولطا نون كورون هادو غتلقاوهم في لا كلاس 8 كاينين في لا كلاس 8 حيت قلت لكم في الاول سي بي سي كندخلوا لي كونط دو جيستيون عندنا لي 3 كلاس عندنا كلاس 6 و 7 و 8 ريلاتيف او ريزولطا الريزولطا اللي كتخرج لينا في السي بي سي كاع لي ريزولطا كلهم اللي تيخرجوا لينا في السي بي سي كاينين في لا كلاس 8. Merci pour votre attention. Donc le cours suivant غادي يكون على le système comptable d'enregistrement. غادي نهضروا على le journal. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.